تجربه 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 كافي، تعال تعال تعال. عندنا غيرك وانت تعرف بيه. السلام عليكم، شلونك حبيبي؟ عندي طلب بس محرج من عندكم. انا اخوكم من فلسطين. نعم. شفت الانفجارات وهاي قدامكم عينكم ايش صار بيه. ايش عندك هنا؟ شو تسوي؟ اريد منك بس ما بيك. يعني ما كفاكم اللي صار هناك؟ تجون هناك تسوون مشاكل؟ انا سمعت اهل العراق اهل الغيره. إي صح، اهل الغيره، مشاكلكم هنا كثرت، سويتوا فينا، دمرتونا هاي دمار. بس هاي قدامك، يعني كل هاي. انت شنو مخلي وراك؟ شنو؟ ليش؟ علينا فلسطين بلدنا بلادنا. ليش حبيبي ليش؟ ليش ليش ليش؟ تجربه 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 كافي، تعال تعال تعال، تجربه. على غزة بكت عيون العراق. يلا اقرا. هاي قاعد تسوي؟ امير، مو المضمد انت ليش؟ لفله لفله، اي بعد سوي. سكن احسن من البيت غير؟ اي عندك سكن. لا مو سكن. انت جاي سيارة اربعينية. علمه علمه.